أهلا بكم متابعي قناة ملوك الزراعة. عندنا هذه الحديقة المهملة. كما تلاحظون الحشيش الحشائش في الحديقة. طبعا الحديقة مهملة بشكل رهيب. إن شاء الله سوف نقوم بالعناية في هذه الحديقة، وسوف تلاحظون إن شاء الله بعد فترة بعد العناية والاهتمام بهذه الحديقة. لاحظوا هذه شجرة الموز، لاحظوا الحديقة مهملة جدا. لاحظوا الأشجار يابسة بسبب عدم الري. يعني تعتبر الحديقة منتهية جدا. هذه شجرة الموز، وأيضا هذه شجرة الليمون. ولكن كما تلاحظون الأشجار تعتبر مهملة، أو الحديقة مهملة والأشجار منتهية. ولكن إن شاء الله سوف نقوم بالعناية ومتابعة الحديقة أول بأول. تابعوا معنا خلال الفترة القادمة أو خلال المقاطع القادمة العناية بالشجرة بالحديقة والاهتمام بها. أولا نقوم بتنظيف الحشائش هذه اليابسة، ونهتم بالري خلال هذه الفترة. وإن شاء الله سوف نقوم بغرس شتلات جديدة، ونقوم أيضا بزراعة أشجار جديدة في الحديقة. لاحظوا أيضا هذه شجرة البابايا. تابعوا معنا خلال المقاطع القادمة إن شاء الله.